لاموري، ستانلي، عبدو اشكا، ريفكا، يوبي وفوبيا، ومنهم بزاف خاوتي. داروا نزوح وكل واحد خلى الحاجة اللي كان يديرها وولاو يديروا les lives في التيك توك خاوتي، malgré بزاف منهم كانوا contre الفكرة تاع les lives تاع التيك توك، ونصهم كانوا يحرشوا بالجماعة اللي يديروا ال live لتما، malgré عندهم شوية حق خاوتي. mais درك هما اللي ولاو يديروا les lives لتما خاوتي. كيفاه تبدل الراي تاعهم؟ الله اعلم خاوتي. المهم هذه هي الحاجة اللي راح نشوفوها في الفيديو هذا خاوتي، كيفاه كل واحد فيهم راح للتيك توك، malgré سمعه les lives التيك توك ماشي افضل حاجة. يعني خاوتي رايحين تسقسيوني كيفاه هذه ماشي افضل حاجة، ما فهمتش. bon هي خاوتي capable تكون طالعه في les vidéos هكا في امان الله حتى تلقى. المهم خاوتي في هذا الفيديو حنشوفوا واش كاين واش ما كانش. زيدونا ندور لقيتها مخلطه بين لاموري الياس وفوبيا، les clashs رايحين جايين خاوتي. تسمى الفيديو راح يكون حاجة دسمة خاوتي من الاخر، les vues يا خويا. زيد في الاخر راح نعطيكم الراي تاعي في الحكاية تاع les lives هذه خاوتي، ما يهمكمش الراي تاعي. ايا OK intro. bon نبداو باول واحد خاوتي واللي هو ستانلي. علاه بديت بستانلي؟ bon واحد ما يسني الفيديو تاعي خاوتي. ستانلي خاوتي على حساب ما نشفى وعلى حساب ما شفنا في les stories اللي في ديرهم، ستانلي اكبر معارض للفكرة تاع les lives في التيك توك خاوتي. وجوه صحيح يبقى وجوه صحيح، اللي طلاب يبقى طلاب، المتسول الالكتروني يبقى متسول الكتروني. parce que ما هو الفرق ما بين المتسول برا، المتسول في الشارع، والمتسول في تيك توك؟ هو انه المتسول الالكتروني عنده باش يفليكسي، والمتسول تاع الشارع مسكين ما عندوش دراهم باش يفليكسي، ما عندوش الانترنت. والله يا خاوتي ستانلي راه يلعب لهم في ال 18 تاعهم، يكلاشي فيهم في ارضهم وبين جمهورهم خاوتي. المهم خاوتي فاصل صغير ونواصل. est-ce que راهو قاتلك الفيديو ما لقيتش مع من تريح راهو. المهم خاوتي بلا مقدمات الخرا هذاك قدم لكم ال serveur تاعنا تاع الديسكورد خاوتي. المهم خاوتي اللي حاب يتعلم حاجة ولا حاب يسقسيني على حاجة، فوتوشوب، مونتاج، ولا اي عفسه على اليوتيوب، راح يلقاني لتما خاوتي. المهم خاوتي بكل بساطة اللي حاب يخش لل serveur تاعنا راح نخلي لكم الرابط تاعو تحت في الوصف، واللي حاب يخش مرحبا به في كل وقت. المهم كملوا الفيديو تاعنا. قال لك هاد اليامات يولي يلعب جولات، ايا جازو يامات عيد لي cadeau كاع، ما تبعتليش دراهم، روح امشي. كاش اللي بعث لي دراهم؟ انا نتوسوس، انا فاهمك حاجة، انا مانيش نهضر شوية فاهم اكثر. انا كي تبعث لي cadeau نتوسوس، فما بالك كلك بعث لي. انا فرحت كي عرفت كيفاش نديزاكتيفي كاع الدراهم باش ما يبعثوليش دراهم، parce que ديزاكتيفيتها. والله يا ستانلي malgré ديزاكتيفيت les cadeaux وكلش بعد، mais راك باقي دير les lives في التيك توك يا خو. وكيما قلنا قبيلة التيك توك السمعة تاعو ماشي. خاوتي الجماعة اللي لدرك ما مش فاهمين الحكاية les cadeaux كيفاه. خاوتي هادو les cadeaux فايس تشريهم بالعمولات تاع التيك توك وتبعتهم للبنادم اللي قاعد تتفرج في ال live تاعو. bon تقسيوني دركا كيفاه نجيب العمولات تاع التيك توك هادو. bon كاين زوج طرق، الطريقة المجانية والطريقة اللي بالدراهم خاوتي. bon الطريقة المجانية خاوتي واللي هي تلم les cadeaux اللي تلقاهم في الصناديق تاع العباد اللي مدايرين les lives، وكاينه طريقه خلاف واللي هي تشحن خاوتي، تسمى تحكم دراهمك اللي في la carte فيزا ولا وتحولهم العمولات تاع التيك توك وتبعتهم للجماعة اللي قاعد تتفرج في ال live تاعهم. هذه الطريقة اذا كنت حمار بطبيعة الحال. عطاو لي يومين 3 ايام، واش صرا؟ ديزاكتيفيت les cadeaux. تمريض تمريض شريكي. وكيما رانا نشوفوا الفيديو ده خاوتي، ستانلي راهو يضحك parce que ما ولاش يدخل دراهم من التيك توك خاوتي. bon خاوتي لقاو لي حمار واحد في العالم برك يضحك parce que ما ولاش يدخل دراهم من غير ستانلي خاوتي. تمريض تمريض شريكي. اسمع، ماشي انا اللي تنحش عليه ونطيح على، ماشي انا اللي نطيح على نيفي، ماشي انا اللي نطيح على هذا، والله ما انا اللي نطيح على هذا. خوتي هي يعني بالنسبة ليا القضية تدعم بنادم اللي قاعد يقدم لك في المحتوى ماشي عيب ولا. خوتي مانيش نحكي على الجماعة اللي يديروا les lives في التيك توك parce que نصهم ما عندهم حتى محتوى الا من رحم ربي. والحكاية تدعم هذه خوتي من بكري تكزيستي، كيما نشوفوا الجماعة اللي راهي في التويتش والمنصات الاخرين خوتي، نيمو، تروفو، كامل فيهم خاصية الدعم تكزيستي وعادي وكل جبال. هي كشغل قاعد تعاون في صانع المحتوى اللي تحبه يشري matériel ويطور من روحه ويقدم لك محتوى افضل. بصح وقتها بدا التوسويس كي جات للتيك توك خوتي، تخش les lives وتلقى صاير الاخر اخوتي. كنت نشوف les stories تاع الانسان عندها شوية، قال لهم اللي جاتني اعاقه، ومن بعد فجاة الانسان هذا ناض ما كان والو، ناض يمشي كلي ما كان والو. كيفاش؟ معجزه، لا اله الا الله. ايه لا هنا قاعد يهضر على واحد البنادم ثاني دير les lives خاوتي. المهم خاوتي ما نقولوش اسمه با ما يزعجش فينهم. المهم خوتي، بعد فقره البحث والتقصي، تمسخيرات هذوك، ومور ما شفت les lives تاع ستانلي، السيد يقدم في محتوى ترفيهي قصصي كذا منا من هيك، زيد ما يطيحش، وزيد بالك يتسمعوا يهضر ب l'anglais وكذا كش ما تهز عليك، تسمى تستفادوا خوتي. تما ستانلي اموره في السليم خوتي. درك نروحوا les rappeurs خوتي، يوبي وفوبيا، واش راهم يديروا في التيك توك خوتي؟ حاب نفهم. خلاو la carrière تاعهم اللي شحال هما يبنيو فيها وخشوا يديروا les lives في التيك توك. وكما قلت لكم قبيلة خوتي، سمعه التيك توك راهي في الارض. درك صح الاخر خاوتي، يتسمى باه تريسكي بالمسيره تاعك وتدخل الشك في عقل les fans تاعك، حاجة مقوده خاوتي. المهم بلا ما نكثروا في الهضره، نشوفوا واش راهم يديروا. قال لك زاد مجون كان ياكل بلا من بلارطة. قال لك زاد بروتوري، قال لك زاد في كليب. قال لك يزاد عيسى. قال لك هو اللي قص على السري تاعو بساطو. قال لك زاد موشم. خوتي، هي صراحة ونضربوا النحل الجولة اللي كاينة الفوكا، mais les lives تاع يوبي خوتي ضحك ومتعة وكلش، بعد تخش مدبرس تخرج خاري بالضحك خوتي. زيد مين داك تلقاهم يهضروا في امور تاع الدين وعلى كتب مال في قراهم يوبي وكذا، تسمى تستمتع وتتعلم وكلش بعد خوتي. ومن هذا المنبر خوتي نقول لكم باللي يوبي اموره في السليم. راهو الفوبيا. Spoiler alert خوتي، مور ما شفت les lives تاع فوبيا لاحظت باللي فوبيا حبس les clashs في الراب تاعو، ودرك دور هاي كلاشي في العباد في التيك توك. شتيك تاكل في les crêpes؟ انا كليت les crêpes تاع مابول. طيحت كاع الهيبة تاع les crêpes. المهم ما طيحتش الهيبة تاعي. الهيبة تاعك طايحة ما هذاك العام شيخ. اسمع، انا ماشي وليد القبه. وليد القبة بصح قبلها تاء، القبة بصح قبلها تاء. عاود عاود برك، واش قلت لي؟ D'accord، راح بالي كلمة واحدة اخرى. ما هذاك هو، ما غلطناش. اه. درك هي كاع فهمنا واش راه يقصد فوبيا لهنا، عندك غير الشيخ ما فهمش خوتي، زاد كونفيرما له قال له هيه سما. ما هذاك هو، ما غلطناش. اه. خوتي هو ماهوش شيخ على كل حال، mais هما يعيطوا له هكاك يحرشوا به ولا ما على باليش كيفاه. درك هي بيناتنا خوتي، هذا انسان تقدر تقول له شيخه؟ اعطيني خمسة les titres الغناء تاع عيسى. جاك عيسى. انت normalement تقول جاني عيسى ماشي جاك عيسى. شكون يرابي خير، ديدين ولا سامي؟ شكون ربي خير، ديدين ولا سامي؟ ديدين. المهم ولا ده هو الروتين تاع فوبيا، يطلع يدير live يقصر شوية مع الشعب، بعد كيبدا يكلاشي، بعد كيطلع الشيخ يقصر معاه شوية، بعد كيبدا يكلاشي، بعد يزيد يطلع شوية سام داكس كيقصر معاه شوية، بعد كيزيد يبدا يكلاشي الى ان طاح في مول الفول لاموري خوتي. علاش تهضر في رغي؟ زعما واش دار لك رغي؟ تقدرش دير محتوى بلا حتى واحد. اه ندير مريض، انا les vues اللي عندي كاع بلا réaction. وشنو هو؟ بس اخو مانيش نطاكي فيك، راني نسيي نفهم. لا لا، انا والله ماني ناطاكي فيك، وانا نعرف غاية كي تخمم شغل راني ما علاش راني جبت حاطة اللحية؟ معاك. ما علاش جبت اللحية في sujet ماشي تاع اللحية؟ والله غير ال sujet تاع اللحية هذا. يا الياس مستريسي. انا ما ستريساش، راك تشعل في الضوء. نقول لك على من ستريت من ستريسيش، parce que راني مغطي وجهك، فاهم؟ لا يا اخو ماكش مستريتي تريشي يا اخو، لا لاموري والو والو، على بالنا لاموري، بلا ما تقولنا فهمناك، ماكش مستريسي، تبان يا اخو تبان. من ستريسي. وقتها بدا stress صح خوتي، كيقلعوا les commentaires، لاموري 3، اسحاق 0، بطاطي بطاطا، وولاو في زوج صح مستريسيين خوتي. قالوا الياس 3، اسحاق 0، هو ربحك يا اسحاق، راهم يحسبوا ولا راهم يحسبوا. شحال تبان لك عندي من abonnés؟ عندك مليون، سمعتك تقول مغمى كاع ماتوا هذوك اللي داروا لك abonner في وقت الغفل. نشوفوا فيديو تالي فيه 600 K. 600 K الناس يجيبها في story الحال. بصح ماشي تا. كيما رانا نلاحظوا خاوتي، لاموري راهو يلعب technique vrai قاوي يا خاوتي، يستنى اسحاق حتى يهدر باش contre-attaque خاوتي. عندك مليون، سمعتك تقول مغمى توفى وتزوجوا غلقوا لهم les comptes، راح ال mot de passe. بصح هذه سارية المفعول ثاني على la chaîne تاعك، لا؟ ومرتده اخرى من هاد لاموري خاوتي، ماذا تفعل يا اسحاق يا اخو؟ المهم خلينا دقيقة نشوف خاوتي. ايوا وصل الفيديو 8 دقائق خاوتي، et c'est bon خاوتي، وصلنا la fin تاع la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. والمهم خاوتي كالعادة ما تنساوش ديروا j'aime، abonner، commentaire، كما قلت لكم قبيلة lien تاعنا تاع الديسكورد تحت في la description، اللي حاب يخش مرحبا به. المهم يبقى لي غير نقول لكم peace out.